حته المنديل دي حليت لي نص مشاكل لما باجي اتكلم انجليزي او ايطالي. مش بس دول معظم اللغات الاجنبيه اللي انت هتقرر ان انت تتعلمها. ملحوظه، لو مفكرني بقولك الكلمتين دول عشان الريتش، مفكرني من الناس اياها اللي بتشوف على اليوتيوب بتحشي المحشي بالشبشب، احب اطمنك اني محاضر لغه ايطاليه محترم وبقدم محتوى هادف. اكتر حاجه بتساعدك انك تتكلم اللغه الاجنبيه زي اهلها بالظبط هو ان انت تفصل ما بين اللغه دي ولغتك الام. بمعنى تلاقي خطا شائع معظم المصريين والعرب بيقعوا فيه، وهنا هضرب لك المثل على التخصص بتاعي بما اني مترجمه ومحاضره لغه ايطاليه. درست اللغه الايطاليه لاكتر من 1000 شخص من جميع انحاء العالم، معظمهم اكيد كان عرب، فوقعوا في نفس الغلط، وان عندهم مشكله في نطق حرف البي والبي. احيانا ما بيعملوش فرق، ان احنا ما عندناش حرف البي في العربي المصري، او ما عندناش حرف البي التقيل ده في العربيه الدارجه عموما. لما يجي ينطق اي كلمه او فعل فيه حرف البي بيتعامل بيها كانها ب بتاع العربي، زي باكل، بشرب، بابا. بدل ما يقول لي فايو مانجاري لا باستا بيقول لي فايو مانجاري باستا. وللأسف الشديد في الإيطالي كلمة باستا بالبي التقيلة مختلفة عن باستا بالبي الخفيفة. دي معناها مكرونة ودي معناها كفاية. باستا يعني كفاية كده، فبالتالي انت بتحرف في المعنى تماما مجرد ان انت عندك مشكلة في نطق حرف. الفكرة ده مش معناه ان انت انسان فاشل او عمرك ما هتتعلم لغة، ومش عيب فيك تماما خالص، هو انت بس متأثر بلغتك الام. وهنا جه المنديل حللي المشكلة دي مع طلابي في الكورس عن طريق تمرين كويس جدا بيعتمد على كمية الهواء اللي بتطلع من بقك علشان تطلع الحرف مظبوط. بص كده، لما اجي اقول بي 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 المنديل حصل له حاجة ولا اتهز، انما لما اجي اقول بي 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 المنديل بيطير. ده معناه ان كمية الهواء بتاعتك محترمة. ففي فرق لما اقول باستا وباستا. ان الايطالي والانجليزي مليانين كلمات فيها حرف البي والبي، فحتة المنديل دي حلت مشكلة الطلاب معايا في الكورس لما بيجوا ينطقوا بي وبي. فلو انت عندك نفس المشكله لما بتيجي تتكلم لغه اجنبيه، اعتمد التمرين بتاع المنديل ده هيساعدك كتير. واوعى تتجاهل الفيديو ده علشان في فرق كبير جدا لما تيجي تتعلم لغه وانت فاهم بتعمل ايه، ماشي على تكنيكس وتمرينات صوتيه تخليك فعلا تحسن البرونانسيشن بتاعك او لا تو برونونشا كواندو باريونا لينجوا. وفي فرق لما تتعامل كانك على الله حكايتك، ان بالمنظر ده انت عمرك ما هتوصل لليفل احترافي انت نفسك فيه من زمان. طبعا مش هفكرك اني دايما بعمل كده مع الطلاب بتوعي في الكورس. لو انت انترستد ان انت تتعلم لغه ايطاليه ما تفكرش كتير، بص على اول كومنت تحت الفيديو ده هتلاقي كل تفاصيل كورسات الايطالي بتاعتي. انا كان معاك المترجمه الاء حسان، مترجمه ومحاضره لغه ايطاليه، درست في كورساتي لاكتر من 1000 شخص. ومش بس طلاب، دول ما شاء الله فئات مختلفه من المجتمع، دكاتره، صيادله، مهندسين، محاسبين، محامين، ضباط، وحتى مترجمين من لغات تانية. كل دول كان عندهم شغف ان هم يتعلموا الايطالي. بشكرك ان انت اتفرجت على الفيديو لاخر لحظه. تشاو، يلا بروسيما.